متابعينا وعظم الله لكم الاجر. انا اليوم في المنفذ الحدودي الشلامجة، هنا خدام الامام الحسين موكب ائمة البقيع في خدمة زوار ابي عبد الله الحسين الوافدين من الجاره ايران الى سيدي ومولاي ابي عبد الله الحسين، والتقي مع خادم الامام الحسين ابو حسن. ابو حسن. حاج حسن. حاج حسن الشغانبي. الحاج حسن. اهلا وسهلا. الله. اللهم صل على محمد وال محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى انصار الحسين وعلى اصحاب الحسين الذين بذلوا بهجهم دون الحسين. اللهم صل على محمد وال محمد. الان من منفذ الشلامجه الحدودي نحن بخدمة زوار الامام الحسين ابو السجاد الذي بذل وقدم كل ما يملك لاجل دين رسول الله، ونحن كل ما نقدمه هذا قليل بحق سيد الشهداء الذي هو قدم كل ما يملك. ابو سجاد، احنا أهلاً عندنا بس وسهلاً. سؤال لك. أهلاً وسهلاً. هسه لو نعرض عليك فد مبالغ من المال، انا وتترك هذا الخدمة ما نتركه ابدا. وتروح ترتاح. ايش ما نقدم احنا ما نترك، احنا ما نتعب. هذا موكبنا موكب ائمة البقيع، اللواء السابع الحشد الشعبي، فوج العاديات لخدمة زوار اربعينيات الحسين، باقي لحين رجوع اخر زائر.